السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ça va، لاباس عليك؟ معكم لاله سلمى، 24 عام، ingénieuse. معكم محمد شرموك، 23 عام، architecte. ميرسي. De rien. وغتعرفوا لنا بزاف في شريكي. شويه. بداي. ولا. بداي. أنا صافي، les femmes جدارة d'abord. واستحقاق. les femmes d'abord. يعني vas-y. والله ونشدك تنمرطو معاك بالله ومنزقلك. واش دخلت لك لخاطرك اول مرة تلاقينا؟ اخترقتي يا خاطر. سير الله يمسخك يا ولد حرام بعينك يا الكذاب. شنو اول انطباع خديتي عليا مني شفتيني اول مرة؟ انا جاتني عادي، زعما جاتني calme. كاينه une différence par rapport les vidéos اللي كتلوح، كاينه une كنبان différence. هبيل في انستغرام ولكن في الواقع في الواقع احسن من المواقع. نثبت والله الا. مالا دوت القحبه عاوتاني. شنو الحوايج اللي فيا وما كرهتيش يكونوا في مراتك من بعد؟ وراهم فيك اصلا. قويتي. زعما فهمتي، هذا الضحك وهذا النشاط وهذا الشيء اللي مهم، ومني تضحك ما تلوحش يديها، ما تضربش، حيت هذه راه كتسلخ. حيدي يديك، اش كدير؟ حيدي يديك، اش كدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ حيدي يديك، اش كدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ حيدي يديك، اش كدير؟ واش كتشوفي باللي الولد والبنت يقدروا يكونوا غير صحاب؟ اه bien sûr، انا كنثق في l'amitié entre filles garçons، ما عنديش هاد المشكل، كابرين اصلا بحال هكا. حتى انا نفس ال plan. كاينش ما كاينش les arrière-pensées، ماشي ضروري les arrière-pensées. غنمشي نكفش قبل ما نصدق حاوك في هاد الليل هذا. شنو الحاجة اللي تبغي نبدل في حياتي انا؟ بدليني انا. صراحة ما كرهتش، عافاك changement. الرجال بحالي انا مشيو يموتوا، يديروا قبر يدفنوا فيه بحالي انا. الله ينعل دين امي انا. شي حد راني كل نطير عليه، حنا هزين يدينا تيهز رجلي.